قلق في الهلال، بكاء عبد الإله الملكي بعد إصابته في الكلاسيكو. تعرض عبد الإله الملكي لاعب وسط فريق الهلال لإصابة قوية خلال مواجهة اتحاد جدة في الكلاسيكو ضمن مباريات الجولة الثانية عشر من مسابقة دوري روشن السعودي. وحقق الهلال انتصارا ثمينا على اتحاد جدة بهدف نظيف، ليخطف الزعيم 3 نقاط ثمينة من عقر دار العميد في جدة على ملعب الجوهرة. وشهدت مباراة الهلال واتحاد جدة إصابة مقلقة لنجم وسط الزعيم عبد الإله الملكي في الدقائق الأخيرة من اللقاء، بعد مشاركته من على مقاعد البدلاء في الدقيقة 76 على حساب محمد كنو. وأظهرت عدسات الكاميرات عبد الإله الملكي بعد انتهاء الكلاسيكو في نوبة بكاء متأثرا بالإصابة التي تعرض لها على مستوى الركبة، وسط مخاوف من خطورة حجم الإصابة ومدة غيابه لفترة طويلة، علما بأن اللاعب عائد منذ فترة قصيرة من إصابة في قطع رباط الصليبي. وقدم الجهاز الطبي بالهلال بوضع ضمادة من الثلج. نسأل الله العظيم له الشفاء العاجل، اللهم آمين.